وقد وقفنا بالاسبوع الماضي هو الاسره عند رساله من المسائل المتعلقه باحكام صلاه الجماعه، وهي اعذار التخلف عن صلاه الجماعه. بمعنى ما هي الاعذار والاسباب التي يجوز اذا تحقق واحد منها في المرء ان يتخلف عن صلاه الجماعه. وقبل ان نذكر هذه الاعذار نرد على عده امور. الامر الاول اننا ذكرنا فيما مضى الاختلاف الكبير بين اهل العلم في حكم صلاه الجماعه، ففيما لا وهل هي فرض عين على كل مسلم عاقل بالغ ذكر خارج من الاعذار، ام هي فرض كفايه، ام هي سنه مؤكده. وعندما نتكلم عن اعذار صلاه الجماعه فاننا نقصد بالدرجه الاولى قول التأويل والنهي لا قد عنه، لان اللي عنده سنه مؤكده حتى لو تخلف عنها لا. ومع هذا حتى النفر الذين قالوا ان صلاه الجماعه سنه مؤكده جدا قالوا لا ينبغي للمسلم ان يفوتها ولا ان يتركها الا الموت. فمساله الاعذار دي على قول التأويل لا فرض عنها، لان له فرض عين حرام انك تترك صلاه الجماعه الا لعذر من هذه الاعذار التي سوف نسمعها ان شاء الله تعالى. الحاجه الثانيه يا اخوانا انه مع هذه الاعذار الذي تعود على صلاه الجماعه وتعود على حضورها واتيانها، اذا حدث له عذر من هذه الاعذار وفوت صلاه الجماعه بعذر معتبر كتب الله تعالى له ثواب الجماعه كامله، لقول النبي صلى الله عليه وسلم اذا مرض العبد او سافر كتب الله تعالى له ما كان يعمل وهو صحيح مقيم. فالمريض صلاه الجماعه له عذر من عدلها مسيرا ان شاء الله، وكان من عادته ودأبه ان يحافظ عليها، كتب الله تعالى له ثواب صلاه الجماعه. السبيل الثالث المهم هو ان هذه الاعذار مذكوره من باب المعرفه والعلم، والا فليس هذا الكلام ولا يفهم من هذا الكلام ما دعوه به انك تشوف اعذار كثيره، بل ان بعض الفقهاء اوصلها الى 40 عذرا. تخيل 40 طبعا 40 عذر لما يعني هتلاقي العمليه انها تصح عليه. فنحن عندما نذكر هذه الاعذار يجب ان نتعامل مع المسلم وهو واضع نصب عينيه ان دين الاسلام دين العزائم وليس دين الرخص فقط. قال الله تعالى ان يحيى يقول الكتاب بقوه، وقال تعالى خذوا ما اتيناكم بقوه. صحيحا ان الله تعالى يحب ان تؤتى رخصه كما يحب ان تؤتى عزائمه، لكن الاسلام انما جاء ليخرج رجالا لا يخرج الناس يعني عن غير على الرخص لا على اي حاجه خاصه. فالتعامل مع هذه الاعذار الذي وقع عنده عذر من هذه الاعذار ياخذ بالرخصه، لكن هي الدعوه اليه حتى على القول من صلاه الجماعه كلها وكذا، حتى على هذا القول الشوكاني رحمه الله عليه مع انها من القائلين لان صلاه الجماعه سنه مؤكده قال لكن لا يحافظ عليها او لا يتركها الا محروم. يعني يوسف صلاه الجماعه مع كل مره فيها من فضل صحيح من دين الجماعه كلمه مؤكده واعداد ذلك، لكن لا يتركها الا محروم، حرم الكثير من الفضل والكثير من الفضل. واضح؟ يبقى ان شاء الله خد بالك نتعامل مع كل الاعذار اللي هنذكرها بهذه الاستطاعه نصبح ليس هذه الامور ان الاعذار دي مش دعوه الى ايه؟ الى التثبت او التخلف على صلاه الجماعه، بقدر ما هي دعوه الى الفقه والمعرفه ان والله اللي عنده جروح من هذه الجروح او سبب خلاص بينما هو ذلك على ايه؟ لا شيء عليه ان يتخلف عن صلاه الجماعه.
وهذه الأعذار كما هي في الجماعة هي أيضا في الجمعة، يعني في الجماعة في الغالب أيضا في الجمعة. نشوف الأول الشيخ السابق رحمة الله عليه صاحب السنة ايه الأعذار التي ذكرها؟ وذكر خمسة أعذار. قال أعذار التخلف عن الجماعة. يرخص التخلف عن الجماعة عند حدوث حالة من الحالات الآتية. أولا وثانيا البرد أو المطر. فعن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يأمر المنادي فينادي بالصلاة ينادي صلوا في رحالكم في الليلة الباردة المطيرة بالسفر رواه الشيخان. وعن جابر رضي الله عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فمطرنا فقال ليصلي من شاء منكم في رحله أو في بيته أو في منزله. رواه احمد ومسلم وابو داود والترمذي. وعن ابن عباس رضي الله عنهما انه قال لمؤذنه في يوم المصير اذا قلت اشهد ان محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا تقل حي على الصلاه قل صلوا في بيوتكم. قال فكأن الناس استنكروا ذلك ابن عباس رضي الله عنه فقال أتعجبون من ذلك فقد فعل ذا من هو خير مني النبي صلى الله عليه وسلم. إن الجماعة عزم فريضة وعزيمة وإني كرهت أن أخرجكم فتمشوا في الطين والضحض. يعني معرفة الطين المياه المسنونة في الأرض حولها إلى أرحام وإلى غير ذلك. رواه الشيخان. ومسلم أيضا أن ابن عباس أمر مؤذنا في يوم الجمعة في يوم المطير بنفس الأمر. ومثل البرد والمؤمن ذكر البرد والمطر ويلحق بهم عنده الحر الشديد والظلمة والخوف من ظالم. قال ابن بطال أجمع العلماء على أن التخلف عن الجماعة في شدة المطر والظلمة والريح وما أشبه ذلك ولا ثالثا. العذر الثالث عند المواقف حضور الطعام لحديث ابن عمر رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان أحدكم على الطعام فلا يأذن حتى يقضي حاجته منه وإن أقيمت الصلاة. رواه البخاري. رابعا مدافعة الأخبثين. فعن عائشة رضي الله عنها قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا صلاة بحضرة طعام ولا هو يدافع الأخبثين. رواه احمد ومسلم وابو داود. خامسا قال وعن ابي الدرداء رضي الله عنه قال من فقه الرجل اقباله على حاجته حتى يقبل على صلاته وقلبه ساجد. رواه البخاري. الامر الاخير ده خد بالك المهم ذكر الاثر ما ذكرش حاجه لانه عايز يقول ان معنى الحاجه هنا واسع جدا. معنى الحاجه هنا ايه؟ معنى الحاجه هنا واسع. طيب تعالوا كده نرجع تاني تفصيل هذه الاعذار عذرا ان شاء الله. اولا يقولنا يلاحظ ان الاعذار التي تبيح التخلف عن صلاه الجمعه والجماعه نوعان. اعذار عامه واعذار خاصه. الاعذار العامه لا ذكر الانسان فيها وليست متعلقه بشخص بعينه. واما الاعذار الخاصه متعلقه بشخص بعينه. الاعذار العامه بنشوف ان منها المطر من البرد من الظلمه من الحر الشديد. اذا طبعا غير مشتركه لان كل ما لا يكون ده مشترك خاص بزيد او عمر او فلان او عدله وانما نرق عامه لكل الناس. نعم العدو متربص. لا العدو متربص في الغالب هتكون شخصيه اكثر لان العدو ده قد يكون بزيد او لعمر او لفلان او لانك مش كله. انما لو في عدو عام لطريقهم خلاص خوف راس حاجه ثانيه. فاولا المطر لكن الفقهاء عندما يتكلمون عن كون المطر عذرا للتخلف عن صلاه الجماعه كثير منهم يقيده
بالمطر الشديد، بالمطر الايه الشديد. من طبعا انت عارف اخر الصيف اوائل الشتاء ينزل احيانا ايه؟ مطر خفيف رماد يعني. فده طبعا ليس ايه؟ ليس عذرا كثير للتخلف عن صلاة الايه؟ عن صلاة الجماعة. انما العذر كان مطر المطر الشديد الذي يشق معه على المخلف ان يخرج من بيته ويتوجه الى فين؟ انت هتلاقي الضابط العام في كل الاعذار اللي هنذكرها ان شاء الله هو ايه؟ المشقة. الضابط العام اللي هيضبط جميع هذه الاعذار التي سنتناولها ان شاء الله تعالى هو ايه؟ مشقة. فحيثما تحققت المشقة حيثما وجد العذر، وحيثما اختفت المشقة حيثما اختفى الايه؟ التفاؤل. والمشقة والحاجة، والمشقة الايه؟ والمشقة والحاجة. والقاعدة الفقهية الشهيرة جدا ان المشقة تجلب ايه؟ يثير، ان المشقة تجلب التيسير. والقاعدة الاخرى اذا ضاق الامر اتسع، اذا ضاق الامر ايه؟ اذا ضاق الامر اتسع. فالمطر الشديد الذي يشق معه خروج الجماعة ويحمل الناس على تغطية رؤوسهم، ويحمل الناس على تغطية ايه؟ على تغطية رؤوسهم. وقد ورد العذر بالمطر في اكثر من حديث في البخاري وغيره، في اكثر من حديث في البخاري ايه؟ في البخاري وغيره. من هذه الاحاديث الشهيرة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأمر المؤذن إذا كانت ليلة باردة ذات مطر يقول ألا صلوا في الرحال، ألا صلوا في الرحال. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال للمؤذن في يوم نقير إذا قلت أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله فلا تقل حي على الصلاة، قل صلوا في بيوتكم. قال فكأن الناس استنكروا ذلك وقال أتعجبون من ذلك قد فعل ذلك من هو خير مني. ويستفاد من هذا الحديث أولا الرخصة في التخلف عن صلاة الجماعة للمطر، إلى أمر ما يكاد يكون مفيش إيه؟ شدة المطر مجمع عليه، يكاد يكون إيه؟ يعني شبه عدم الخلاف هذه الإيه؟ هذه المطر. والكتاب مختلفة. المؤذن في المطر ما يقول إيه؟ المؤذن في يوم المطر مثلا ان هو يقول ايه؟ يقول ان يصلي في الرحال او صلوا في بيوتكم او يصلي احدكم في رحمه ان شاء. يقول ايه؟ يقول ايه؟ بعد يعني هو دلوقتي بيأذن يقول بعد الاذان ولا فوق الاذان ولا عند الحديث على فين ولا الى فين. هناك روايه جاءت في البخاري انه كان يقول بعد اذان او على اثر الاذان. وفي روايه ابن عباس رضي الله عنه اللي اديك سمعتها من شويه انه كان يقول المؤذن ايه؟ انه يقول لا تقل حي على الصلاه ولكن قل صلوا في بيوتكم. بمعنى ايه بقى؟ المؤذن يقول الله اكبر الله اكبر خلاص، واشهد ان لا اله الا الله خلاص، واشهد ان محمدا رسول الله خلاص، مش هيقول بقى ايه؟ مش هيقول حي على الصلاه. وهذا في واقع الامر يتناسب مع المعنى، لأن قوله حي على الصلاة معناها بقى إيه؟ إلى إزالة المؤذن والمجيء إلى المسجد. إنما لما يقول حي على الصلاة ما يقولش مش كده، إنما هو يقول لهم إيه؟ يقول صلوا في بيوتكم أو صلوا في إيه؟ أو صلوا في الحي، صلوا في بيوتكم أو صلوا في إيه؟ أو صلوا في الحي. طبعا يلاحظ هذا مهم جدا يا أخوانا إلى أن هذه المسألة كل جماعة يصلي في المسجد ده مهم جدا. بل فرق الكارع ان لاحظ ان يصلي في بيتين لكن في واحد بيأذن ولا لا في المسجد يقعد واحد كمان بيعمل ايه؟ هيصلي اكيد ما انت قاعد بيأذن هيصلي لان المسألة متروكة لاختيار الناس. وفي عصرنا هذا المسألة بتتفاوت وفي ايام سنة مثلا كتير جدا في الشتاء لكن يدار المسجد على طول انه كنت تركز برخصة. لكن طالما انه لا يتأذى بالخروج ولا يتأذى بالمطر فأعمل منه انه الاول هو يرسل ان يجيب المؤذن وان يحضر الايه وان يحضر الجمع. هل العذر ده خاص بالليل فقط ولا ان الليل والنهار؟ ايه رايك؟
العذر ده خط الليل ولا عم الليل والنهار؟ لا يكون ان يعم ايه؟ الليل والنهار بشرط ان تتحقق المشقة او ان توجد المشقة. فطالما وجدت المشقة وجد الايه؟ وجد العذر. طالما وجد المشقة وجد الايه؟ وجد العذر. يلتحق بالمطر الوحل او الوحل. يلتحق بالمطر الايه؟ الوحل هو انت عارفين ان الماء تنزل تترك في الارض بتعمل ايه؟ الارض الشوارع كلها بقى تتلوث وممكن تعدي في الشوارع اللي هي متسلكه تلاقي بشكل شديد جدا تخش الضغط او في الوحل اللي هو الوحل مش الوحل يعني خلاص. الوحل حلو ان يوجد عرض سواء وجد معه المطر او لم يوجد معه المطر. يعني ما يدخل المطر صارت مثلا في ليله الصبح المطر انقطع وشمس كده لكن لسه الارض لها فيها ايه؟ مرحله جانبيه فيها وحل. هذا الوحل اصبح انه ايه؟ انه اذن للتخلف عن الجماعه امتى؟ اذا كان هناك ايه؟ اذا كانت هناك مشقه. فإذا توجد المشقه إذا خلاص إذا توجد المشقه ايه؟ يبقى لا عذر وعلى الكل ان ياتي الى ايه؟ على الكل ان ياتي الى المشقه. من الأعذار أيضا الريح الشديدة في الليلة المظلمة. الريح الشديدة في الليلة المظلمة في أحيانا ربنا كنا أولاده سيما ولا في المعرفة أمشير ولا أي كلام مشهور الخطورة دي أحيانا بتيجي عاصفة كده ريح تماثيل أو أشياء. بعض الناس يعملوا حساسية عيونهم الناس يموتوا. بعض الناس يشق عليه ان هو يأخذ على ايه حالا كان الأمر سواء عنده مرض ما عندوش مرض. في الريح الشديدة او في الليلة المظلمة كل من شق عليه ان يحضر الجماعة كل من شق عليه ان يحضر الجماعة جاز له ان ايه؟ جاز له ان يتخلف عنها. جاز له ان ايه؟ ان يتخلف عنها. خلاص. وإن كان الفقهاء قد اشترطوا أن تكون الريح شديدة ومنهم من اشترط أيضا أن تكون الريح باردة. وفي حكاية ريح باردة حيث لا يشتك فيه ربنا عندنا أيات تنسلون وتبقى أشد. الريح الباردة ممكن يعمل ايه؟ نجس يعني حاجة ثقيلة. لكن الريح الحارة شديد السموم بها يعمل ايه؟ فالظاهر أنه لا فرق بين الريح الايه؟ بين الريح الباردة والريح الايه؟ الشديد. واشترط بعضهم أن تكون الريح في ليلة مظلمة. أن تكون الريح في ليلة ايه؟ في ليلة مظلمة. والظاهر أن هذا ليس شرطا لأن العبرة بوجود المشقة فلما وجدت خلاص. من الأعداد أيضا إضافة إلى الريح والمطر والوحل والظلم الشديدة فربنا عطينا علاقه والثقة الحدثية. الظلم الشديدة يعني ليلة مظلمة جدا والنور مقطوع. تحصل أحيانا أخوات الكبر مثلا لو افترضنا إن منطقة قطع عنها النور بالكلية. واحد كثير من مثل في الدور الثالث والسابع خلاص؟ طب هننزل جيد السلم وبعد كده المنطقة يجري ازاي وحاجة تسلها وغيره. احنا كل ده بنقول انت اللي وجد مشقة ان هو لو عنده ربنا اكرمه عنده الشواء اي حاجة مما يعني تزيد بها المشقة خلاص. لكن المشقة يعني ما هو كان الكلام ده بالذات عن زمان كان المسجد احيانا في مسجد واحد في المدينة كلها او في المنطقة او القرية كلها. فعشان الواحد يخرج من المدينة الى المسجد والنور مقطوع والظلمة شديدة ويمكن في بعض الريف وغيره فيه مش كلمة بس في كالأول أحيانا لما تطلع وفي ذئب وفي معرفش ايه ربنا فيها اياه. فربما المشقة في هذه الحال ايه؟ على أي حال تترك المسألة معلقة ايه؟ من مشقة. في تدانين هذا والله لو كنت في منطقة ايه؟ طالما وجدت المشقة وجدت ايه؟ وجد العذر. طالما وجد المشقة وجد الايه؟ وجد العذر. يبقى الظلم الشديد ايضا هو الضرب الشديد والحار الشديد غير الحار الشديد. لو خرجنا في يوم درجة الحرارة وصلت ل 50 أو 60 ربنا عطينا اياه. وطبعا هذا لا يكون الا اختلاف الظهر بصفة خاصة. العصر بالغالب
يكون الجو أكثر يعني احتمالا. ففي صلاة الظهر ورجل المسجد بعيد عنه جدا ونتيجة الوسيلة أكثر، ولو خرج من بيته فعلا، لو خرج من بيته ومشى كل هذه المسافة إلى المسجد بنسبة 70-80% في لا الشمس أو يقول حاجة. أحيانا صراحة في دول الخليج في غيره تجد درجات حرارة أحيانا بتنزل 60-70، تنزل أو ب50، وفي الشمس تصل أحيانا 60-70. طبعا ربنا عندنا كما لهم ما شاء الله ربنا يوصل بسيارات وتفيد في كل حته، لكن لو افترض واحد بعين عامل راح يشتغل يحط الرزق غلبان هيجيب منين العربيه؟ فمثل هذا لو قلنا له اخرج من بيتك الساعه 12 الظهر وامشي مسافه مثلا ربع كيلو نص كيلو لحد المسجد، والله اعلم ربما ايه؟ ربما واحد يقول لي اصلا كنت اقول له ارجع، هو يقصد بس لا يرجع، اصلا يقول لي ايه؟ ربما لا يصل. على أي حال نقول مرة رابعة وخامسة نقول إذا وجدت هذه الفترة إن توجد المشقة في السيارة الذي القليل المسألة جارة مش حر ولا عذر ولا لا صح. العذر الثالث أو السادس منطقة الأعذار الخاصة. الأعذار دي أعذار إيه؟ تعم كله. أما الأعذار القادمة فأغلبها أعذار خاصة، أغلبها أعذار خاصة. وأولها المرض، أولها عذر المرض. وهناك اتفاق بين أهل العلم على أن المرض عذر في التخلف عن الجمعة أو الجماعة. المرض عذر في التخلف عن الجمعة أو الجماعة. والأدلة على ذلك كثيرة جدا، والأدلة على ذلك كثيرة جدا، منها قول الله تعالى فاتقوا الله ما استطعتم، ولا شك أن هذا المريض لا يستطيع. ومنها قوله تعالى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها وهذا ليس بوسع. ومنها قوله تعالى ليس على الأعمى حرج ولا على المريض حرج، والآية رفعت الحرج عموما ولم تكن إلا الحرج مرفوع في المسألة الفلانية والعلمية. وذلك والآية ليس على المريض حرج صلاة الجماعة؟ لا. في الصيام؟ لا. في الجهاد؟ لا. في كذا أو كذا؟ لا. صمتت المكان واسعة، ليس على الأعمى حرج ولا على الإيه؟ ولا على الأرض حرج ولا على الإيه؟ ولا على المريض حرج. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما ترضون. وثبت عنه صلى الله عليه وسلم في أكثر من حديث أنه سيد فتخلف عن صلاة الجماعة. وكما تعلمون القصة مشهورة في مرض موته صلى الله عليه وسلم قال هو أبو بكر يصلي بالناس وهو ذلك كان صلى فين؟ صلى في ذلك طبعا مش اليهود كما وكان الله قلنا وما كان الصفور صلى الله عليه وسلم يقولون وبأمثلة بلهم أحس صلى الله عليه وسلم أنه تعالى بعض الشيء فتحامل على علي وعلى العباس حتى خرج إلى البيت حتى خرج إلى الصلاة. لكن قبل ذلك وبعد ذلك كان صلى الله عليه وسلم يصلي في بيته، فدل ذلك على أن المرض عذر للتخلف عن صلاة الجمعة. وعبد الله بن عباس رضي الله عنه يقول والله لقد رأيتنا ما يتخلف عنها في صلاة الجماعة إلا منافق معلوم النساء أو مريض أو مرض. السؤال المهم ما المرض الذي يعد عذرا للتخلف عن صلاة الجماعة؟ أي مرض؟ يعني لو الواحد ذكر كلها عرفنا السلاية يمشي الشمال شعر شوية إذا ده عذر ولا مش عذر؟ طب الصراع عذر ووضع الأسنان؟ طب أيوه يعني إيه الحد الفاصل بين المرض الذي يعد عذرا والمرض الذي لا يعد عذرا؟ نقول القاعدة الأساسية التي نستطيع في هذا الباب وهي كل مرض يشق معه على المسلم أن يقوم وأن يخرج من بيته وأن يأتي المسجد ويرجع ثانية فهو عذر. مرة ثانية كل مرض يشق معه على المسلم يخرج من بيته ويذهب إلى المسجد وأن يعود فهو إيه؟ وهو بغض النظر عن ماهية هذا المرض. ومن عديد الله تعالى من السلطة عن السكر لا يموش بيه عايش. لكن الواحد ممكن يجيب دور برد هذا في الزراعة فيها
فهي لا يوجد نوع معين للمرض، وإنما الضابط هو المشقة. الضابط هو إيه؟ هو المشقة. رجل آخر من أعذار التخلف عن صلاة الجماعة مدافعة أحد الأحبتين، مدافعة أحد الأحبتين. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا صلاة بحضرة طعام ولا غير يدافعه الأحبتان. والأحبتان هم البول والغائط. وإن المدافعة العلة هذا لأن المدافعة تقتضي انشغال القلب عن الصلاة، وهذا خلل في نفس العبادة، بينما ترك الجماعة خلل في أمر خارج عن العبادة، والمحافظة على ما يتعلق بذات العبادة أولى من المحافظة على ما يتعلق بأمر خارج عنها. ولهذا المحافظة على أداء الصلاة بطمأنينة وحضور قلب أولى من حضور الجماعة مع انشغال القلب وتدبره. وبما يعني بس واحد يقول لي عايز يدخل في الناس، لكن لو دخل إلى وقت الجماعة تفوت. نقول له أحيانا يحصل واحد يخش المسجد والذي يعرف مزدحمة، فيقول لك الناس كنا دول الأحسن إيه؟ الأحسن أوقف بسرعة وألحق الجماعة، وبعد كده بقى لما أروح على تخلص بسرعة إيه؟ لا طبعا هذا مسؤولية الفقه، هذا مسؤولية الإيه؟ لا الصبر وادخل بيت الخلاء ويؤدى ذلك إلى صلاة الجماعة، لأن حضور قلبك أولى أولا تقيم الجواب مش حشر الله انتقاص ولو حتى واحد على المليون من قيمة صلاة الجماعة، لكن المقصود الأساسي من الصلاة أصلا هو إيه؟ وشيء حضور القلب، وهذا المقصود يقدم على كل مقصود سياسي. هذا المقصود يقدم على إيه؟ على كل مقصود آخر. فإذا تعارض خشوع القلب مع أي أمر آخر قدمه خشوع القلب، قدمه إيه؟ قدمه خشوع القلب. إذا أخذنا مدافعة الأحبتين عذر بالتخلف عن ثلاثة. نعم. المريض ده؟ أخذ يسأل عن العمى صلى الله عليه وسلم هل هو عذر بالتخلف عن صلاة الجماعة ولا لا؟ الفقهاء فرقوا بين الحالتين، أن يكون للأعمى قائد يقول ولا يشق عليه الإنسان من المسجد، في هذه الحالة ليس عذر له أن يتخلف، وعادي مع ما يوجد يروح ويجي. الحالة الثانية أن لا يكون له قائد يقول أو يقود للقائد المشق الله عليه ويقول يجيه ويأخذ منه مقائد مادي لا يستطيع أو أي أمر من غيره، فهذه الحالة يعمل إيه؟ يعمل بالتخلف عن صلاة الجماعة. فإن قال قائل كيف تقول إنها يعذر؟ والحديث المشهور المعروف كان مسلم قصة عبد الله بن أم مكتوم رضي الله عنها لما أتى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله إنما ليس بقائد مقرون، وإن المدينة كثيرة في السباع والعواد، فأذن لي في أن أصلي يعني في بيتي. فأذن له صلى الله عليه وسلم، ثم لما ولى دعاه وقال: هل تسمع النداء؟ قال: نعم. قال: إذن فأذن. كل الفقهاء أو جمهور الفقهاء متفقون على أن العمى عذر، وأن هذا الحديث من وقائع الأعلام التي لا يقص عليها، لا يقص. ربما الرسول صلى الله عليه وسلم كالعادة اليوم المطلوب له حد يقوله، ربما الإمام المطلوب رضي الله عنه كان من هذا النوع في نوع السنة من المسلمين صلى الله عليه وسلم، ما شاء الله بس يقدر يمشي لوحده ويجي وعنده ويظهر الغرائب كثير. وبعدين كمان في الطيارة كتير في بعض الموقعات العالمية بتشوف الغرائب، ذكر الرجل أعمى مرة تاخد طيارة نفس الوقت يقول كما بدناه بالقرار، لكن ما شاء الله منهم لم يمسك أعطار ولا يقتدوا بشيء قط، ولا يقتدوا بشيء قط. فلما كان ابن أم يكون من هذا الأيام وأن كان الحال فهذه وقعت عين لا يقص عليها،
والأعمى إذا لم يكن له قائد يقوده يجوز له إيه؟ يجوز له أن يتخلف عن الجماعة. العذر الذي بعد ذلك عذور الطعام. يعني عذور الطعام تكلمنا عنها بالتفصيل في مسيرة، لكن هنا نقول بإجاز أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا حضر العشاء فابدأوا به قبل أن تصلي المغرب، فابدأوا به قبل أن تصلي المغرب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا صلاة بحضرة طعام. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أنه كان يسمع قراءة الإمام وهو يتعشى بحكم عشاء. فحضور الطعام يقول عذر بالتخلف عن صلاة الجمعة. لا كما نبدأنا من درس ثالث بصورة مفصلة. ألا يتعمد وضع الطعام في هذا الوقت. وأجيب السمكات إحنا ننظم البيت على أم الغداء على أيام العصر، والعشاء على أيام العشاء، ونجمع الوجبتين يخليها على الآخر. نتيجة الوجبات ربك لا بشيلة مربوطة على تأخذها ولا على من يحتاج، فليحتاج الله سبحانه وتعالى. وبالذي يتكلم عن واحد لما واحد يعلم رجع عن عمله قبل العصر بوقت كافي، لكن الطعام لم يكن يعني قد مضت إلا عند الأذان بعد الأذان، وهو عن الدكتور. ولو ذهب إلى المسجد يصلي وبالعكس مش هيبقى مجهولة هو الأكل النهارده اللي عملت الجوبة يعني تعمل لأن أنت عن المسجولة ويحضر المسجولة يتبع نفس كل مذهب. فهذا لا يحضر أن يتخلق عبدين، هذا لا يحضر أن يتخلق.
فالنادر لا يقاس عليه، كما يقولون النادر لا حكم له. النادر ايه؟ النادر لا حكم. أن يأكل حتى يشبع، الصائم يجوز أن يأكل حتى ايه؟ حتى يشبع. ولو فاتت الجماعة نعم، ولو فاتت الايه؟ ولو فاتت الجماعة. في رمضان ماذا نفعل؟ نقول في رمضان انت متضحية، انت تأكل الثمرات او الصيام، انت الصيام في رمضان غير رمضان بتأكل الثمرة الحين وبعدين تنزل ايه؟ كل المغرب كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل، ثم اقعد وكل ايه؟ وكل بعد ذلك كيف شيء. انما تضع الطعام على المائدة مع الاذان. وحتى دين بقى لجودات المنتجين ان كل جودة في الاكل بتاعها لحد اذان المغرب. انما فيش الاكل الملتزم يعطيها كمان ربع ساعة واحد، طبعا ربع ساعة دي مش بين حاجات كتير. بتقول ما خلصتش الطعام، بتقول ما عملتنيش، بتقول ما تعيش على المائدة، ولا شك ان هذه مزيد، لا شك ان هذه العذر الذي بعد ذلك الخوف من ضياع المال او التوافي او حدوث ضرر فيه. خلاص؟ فاذا كان عند الانسان مال يخشى عليه من الضياع وتقدر العذر يعني يريد ان يتعامل معه بحذر وان يفهم وان لا يساء فهمه، وان يفهم الجميع ولا يساء فهمه. ذكر الفقهاء شنو متفقين على ان الانسان اذا خاف الضياع على ماله، اذا خاف الضياع على ماله خلاص بان يسرق او ان يبيع او ان يسلم او ان يقتل او ان يكون له حق عند احد وامسك به لو دخل يصلي ويتركه خلاص، أن تكون معه دابة لو تأتيها هتكون تدريح عليه خلاص، أو أن تمتلك الدابة فيجدها وإذا كنا للجواب الجماعة حتى ضاعت عليه دابته، أو أن يكون دخل الخبر بالنص، أو أن يكون قد وضع الخبر في التنمية، يعني وضع الخبر في الجرم ولا ظهر الكلمة وفيكونها بدون رعاية وحسب وشرط موضوع هي خلاص. كل هذا اللي هو ضابطه الخوف من ضياع المال او ايه عن الفساد ما له قيمه او تلفه، الخوف من ضياع المال او الفساد ما له قيمه او تلفه، كل هذا من اعداد التخلف على قضايا الجماعه. يقول لك بحب جدا ازاي؟ قال لك انا عايز الكاتب لما يأتي المحل لمدة نصف ساعة كل ساعة بيبيع على مال، بيبيع على مال ازاي؟ يقول لك أصلا لو قفلت المحل ممكن يجيب الجزء بتاعه فيها نصف ساعة لله مليون، ولكن بعض ممكن يدخل 10 دولارات في هذا اليوم. هذا يسمى بيع مال؟ لا، نسمى بيع مال يجيب ازاي؟ وماذا هذه الحالة دمار المتوقع الله أعلم أصلا هل سيأتي ولا إيه؟ ولا يأتي، لا يأتي عذرا. فكل عمال يمكن أن يبيع إيه؟ يمكن أن يبيع جزء. فهو هنا كان السواق تكفي عملية السنة تحقق الجبهة تنتهي. فالعملية تنتهي، هو طبعا لا الجبهة اليمانية تنتهي، لكن حد فينا كان عملية سبعة إذا لا يمشي وحدها هي دي كده. إلا طبعا إذا كانت المنطقة فعلا يعني كثيرة النساء أو العربية لها يعني مدير مصر الغالب بفعلا يعني هذا لا يعذره، يعني لو يجري أو غلب على اسم مختار الشركة العرقة في المنطقة فجاء الدم إيه؟ يسبب جبلة ويتخلنا سؤال أن يجب عنه، وإنما حل الفتاة فيها القتل ولا القتل. نحن نقول هذا المال. طيب الآن طالب في امتحان خلاص؟ ما محاضرة، المحاضرة تتكرر يعني كل يوم مش كل اسبوع. الامتحان والامتحان يبقى فيه أشياء شوية، لأن الامتحان في هذا الأمر واحد 5 سنين بعد الجزء إلى السنوات على السنوات كلها
والآن الطالب وهو تسجيل الامتحان جاء في صلاة تسجيل الامتحان من الامتحان مؤثر يترتب عليه بيان درجات الرسوب أو الأداء. هل المقاس بيان الامتحان أو الرسوب على بيان المدى والوقاء يقاس ولا يقاس؟ يعني بدأ يقاس من شيء لمرة واحدة في السنة. نعم وأخذ كل ذكر إلا شد وهي تعلم أن لو كان خرج الأبلاء من هذا المعلم ربما كان النبي فعلا يفهم حرفا من الصلاة وهو كل ما يتلقى عنه السير الأول وركعتين السير الثاني وهكذا إلا إن شاء الله الخير. حتى هم إلى تقبيل الخير. العقد يقول لا يقاس لقول الله تعالى أن يتقي الله يدع له مخرجا ويرزقه بحيث يحفظ. مثل ما قلت أن الدعاء اليوم تكشف الأعذار التي ذكرناها ليس تعذر ووجود المطر ربنا يكون ولو وصلت المسألة نزيلة مولده تحس به ومسألة المال إن شاء الله يكون هذا خير حافظا وواضحا ورحيم. حد الأبدان يقاتل مشاعر حد الأبدان العقد يذكر إلا ربما مكانية الدراسة في الوعد المدارس والجامعات كل العلاج بعض الجامعات الخاصة فعلا يعني لو حتى 4 سنين أو سنة واحدة مش هقول بقى العقود الثلاثية ده عم كده غير 30,000 لا يعتمد على المعقول. بعض الجامعات الخاصة دي بتوصل سنة 3000 أو حتى غير الذين لا محترم لا شك يعني ما محترم بس أنا بقول خبز بالتنوير يعني 10,000 جنيه فداية ب 300 ولا 100 جنيه. طبعا العقد يمثل ان كل ده على قدر بطولات الجماعه كده لما اعتقد ان كل مؤثره مش محتاجين الاشكال اللي يفكر اسمعها. العقد يقول هو الجيل مطالب المسجد لكن مطالب في الثاني لا ما كان من خلاص يعني في الشرع بيتكلم على اهم يلزموا ان يترك النادي وينادر الناس ويروح كلمه المسجد الجماعه مع الجماعه والراحه لكن يرى ان الجماعه في الغالب تكون بعيده عن لجنه الاتحاد يعني حتى ترتيب اللجنه لو سمحوا افضل حاجه يساعدوا ما هي يترجع الجنه وبره او انما كل ينفذ ويروح في مسجد الكليه او مسجد المدرسه في الشارع طبعا بمساله كده تفرق عن مين؟ يعني هو كده يترك الورقه ويجادل المسجد الكليات يوصل لكن كان نفس الامتحان محدود ويقول قالوا لا يعني احنا ذكرنا انتبه يقرأ يقول الظاهر الله اعلم على الشباب لكن ليس ببعيد ان يقال ان مثل هذه الظروف مع الخوف والركود وضياع ما فعلا وان الجهاد الخفيف الذي سوف يحدث لمدرس الامتحان شيء كده لما تنتهي في الصلاه فاقول والله اعلم انه ليس باقل من بمتاعب الاحداثين وليس باقل من حضره الطعام وليس باقل مما يتبادل الطعام من حضره الحضور من حضور الطعام والله اعلم ومع ذلك اقول لو يوجد الله من ياخذ بالعزيمه ويعمل بقول الله تعالى ان اتقوا الله ولا تخافوا وحد يقول هذا شك النار وشك هذا امر هذا لا يعرف لكن لا يكون حكم شرع لا يوجد ولا يكون الظاهر الله اعلم انه الظاهر انه هذا كل ما يعرف لكن مع ذلك المساله قابله للناس طبعا لا شك يعني في اخوانا لو الان هو في الخير الدائري ما فيه صدر في الورقه بتاعت بلاد ان يجي ورقه لا هو مش كامل احنا بنتكلم على مين؟ بنتكلم على اعلى الافراد اللي اللجنه سوف يرفض او على الاقل سياتي بنتيجه متابعه جدا ورئيسه جدا. نتيجه متابعه جدا ورئيسه. نعم
نعم لا تكون جوابنا على القوم موجود في الجماعة إنه يقول جماعة كل ما سأل هو ليس مدين ولا أسنا ولا أسنا يقول أنه يمكنه أن يكون جماعة ثانية متكتب يعني يمكن امتحان كل الأمور لا يكون هنا يقول لا يجب هذا الكلام لو بدأ نسمع من هذا الكلام من هو من الدعوة الذين هم في أول الجاد في الدعوة إلى تقريب والاستغلال والاستقليل من سورة صلاة الجماعة وأعظم ما يقابل العبد به يقول قلنا نحدد على ذلك وعلى ذلك لكن يقولنا الفقه كما قال بعضهم ليس الفقه هو التجديد فإنما نؤتي بالتجديد كل واحد وإنما الفقه رخصة من هذا الفقيه يعني ايه يعني الرخصة بس رخصة أن يصلح الرخصة المنضبطة بذلك الشرع والمعتمدة على أدلة والأحكام هذه وعلى أسرار الأمر. نعم. رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول شرنا قريب الأقل ومن ذلك أيضا كان يخشى من ذلك فيه كإنسان وضع الصد مثل الناس تقييمة الصلاة فإن جاء يصلي احترق الصد فلا أن يضع الصلاة من أجل أن لا يفوت هذه بالاحتراق والعلة انشغال القلب لكن يؤمر الخباز أن يراقب وقت الإقامة ولم يدخل القبة في النور حينئذ يعني ما مش عيب بس مشيل لا يتعمد أن يفعل هذا الأمر. أحمد ترى مقامنا هذه الأرى في جهود السكينة تقص عليها بل هي أول الخيار بس فهذه الأمر كلها من العلماء المالية فهذه مجموعة أخبار تبقى أرضه وأقيمة الصلاة هل نقول هؤلاء الأخبار يريد كل يصيب المريض طبعا لكن فعل ذلك وهو فاتنين ولو مات المريض ممكن أن يعقبه القتل الخطأ يمكن أن يعقبه بيعقبه بقتل الخطأ فإنه تقتل خطأ خلاص بل ما هو احتاج من ذلك في بعض عمليات القلب الذين عطيها عمليات المسلمين بسرعة عشان تعالى فأنت تبقى جماعة في حوات الوقت بالكلية فهؤلاء لهم رخصة أن يسمعوا هؤلاء لا رخصة أن يسمعوا يعني من كان يقول العبد جمع تقديم أو جمع فالجامع بتأخير من جمع حياة المسلم لها قيمة عظيمة وما أشبه ذلك. ذكر الفقهاء أيضا التي ذكر توسع كثير وذكر الفقهاء لأن كل المسألة توسع فيها البعض حتى أصولها فيها الفضائل إلى 40 عذرا إلى 40 عذرا فقال الإجماع بكلام في بعض هذه الأعداد نظر قال الأعذار المرخصة في ضبط الجماعة نحو 40 المطر والنفاق والسلب ينبل السلب والروح العاصف بالليل والليل والوحد الشديد والزلزلة بالذات والسموم وشدة الحرب في البيت وشدة البرد ليلا أو نهار وشدة الظلم والمرض والخوف على نفس أو الماء ومنه أن يكون خبزوه في التنور أو خبزوه على النار ولا متعاهد والخوف من ملكنة دليل وواضحه والخوف من عقوبة تقبل العبد ويرفض السائر بعد أيام ومدافعة الريح أو أحد الأحدثين والجوع والعطش والجائرات وحضور طعام يفوق إليه والسرق إلى شيء لا يحدث وقصد لباس يليق به والتأهل بسكر مع رفقة ترحم وأكل بريح كريم ولم تمكن تجارته بعلاج والبصر وصاحب السمعة القدرة من السمات والبرص والبيان والتمريض وحضور قريب محتمل أو مريض يأنف به ونشف الثانية ووجود من أنصر ماله وأراد ربه وغلبة النوم والسنن المصرف هذا يمكن المصرف لما ربنا عطينا لك من السنة والحاجة يشوف عليه ما ينزل مثلا كل يوم كان كل يوم طبعا ثلاث يعتمد كمان وقال حتى النوع من الرياضة قمة السنة في هذول أعضاء طبعا في بعضها نظر ومنها ما يتحدث من الغاية منها نتيجه منها مثلا تدور من يمرضه يعمل إن واحد يقلنا مع واحد هو الذي يمرضه فقط
وجود لا يتكلم عن الجماعة بشكل أمريكا البديل واحد ربنا عطينا آيات وأحداث حياة حقل الأئمة وغير المتعبدين أو انتظارات الناس وعايز يقيم الشهادة ويريد غيره لا يعود والله أعلم. وقد ثبت أن صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم أذن لعثمان رضي الله عنه أن يمسك مع بنت النبي صلى الله عليه وسلم رقية فدون أن يتخلف عن باب إيه؟ بدر. وأذهب النبي صلى الله عليه وسلم لعثمان سهما فجعل تخلفه مع زوجته لتعبدوها فأذن للتخلف عن ماذا؟ عن الخروج من الجهاد الأكبر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. كلام ده زي ما قلنا وقلنا مرة لازم يقنع بدايته وإقامه وليس معناه التوسيع الكامل وخلاص تقول يحصل من هذا تسكيت على أحيانا موضوع الجلالة للإيه؟ لا ليس هذا لما لما نقول يعني في ظروف وحالات ولو يوجد من مدينة وهكذا. بعد كده خطته ولا على كل من تأكله لكن المعنى في الحرس المرفوع عموما مرفوع بلد الكلام أنا على معاك قال الله تعالى ما جعل عليك تجيل من حرج يعني دي أوسع ومكان الدنيا تجي حرج مكان ولا اليوم في بعض الروايات ما تكلم عنها الروايات بعضهم المتقع المريض يؤتى بالرجل هذا علم الرجلين لا على سبيل الوجود يقول لكم ليس بحاجة مهمة جدا. كل هذه الأعذار التي ذكرناها وكنت نذكرها صاحبها له يحصى عليه فنتكلم فمن يجيب جماعة أحسن وضعك أحسن وضعك الدين يخلنا مستويات الدين فيه مستوى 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 العديد. لو أن رجلا تقنيه على النفس بكلمة الكفر العبد لا المطلق وأن أنت قبيل أبدا ولا أن تسمع قطعة القطعة وفي الحديث المسموع كما كان الرجل في من كان قبلكم يطلع به فيؤثر له فيوضع في الفترة ثم يؤثر بالمنشار فيطلق ما بين عظيم ولحم ولا تدين ذلك عن حمدين جنازة ولا أفضل وأحسن وأجمل لكن متى يؤثر الضعفاء والمؤمنين إلا أن فيها تنبيه مطمئن بالإيمان. فهذه الأعذار التي يذكرها بمن يشق عليه النص ده ليس على قدر الواقع كل ذلك الفقه للمسائل والخلاف من المريض لكن لو كان قال الله تعالى وتقول هنا برضه أن تأتي الجماعة خير الله ده مسألة مش دعوة الإجابة لكن نحن نتفكر ونتكلم نعطي الإجابة عن كل الاحتمالات ويأتي الإجابة لكل المستويات خلاص ليس مستويات انت بتقول لك أسأل رجل يوجد منه هذا لما تتكلم والنبي تتكلم كده كأنه أنها أنزل كانت من هذا من صلى الله عليه وسلم يتكلم في ذلك والمرة الوحيدة التي خرج هذا مني بين علي والعباس هي المرة الوحيدة التي قال هي قبل نتيجة الحديث وفي قبلها لم يكن هذا فمسألة المعادة بين الرجلين في حديث ابن مسعود إنما يصح ذلك الإعلان بالاحتمال بالاهتمام العظيم والحث الشديد الذي كان فيه الصحابة أو كان يؤمن الصحابة الثلاثة لكن هذا لا يجب لا دي مستويات ومستويات المستحب ان الواحد يجي ولا يحب يعني الواحد ربنا عطينا ايات لو تطلع القدران مستحب له ان ياتي الجماعه ولا يحتاج لكن يجب ولا يجوز دي القضيه التي نناقشها لا نناقش مستحب ولا يستحب نناقش الرسول يجب ولا الأعرض الذي يصف على سبيل العرش احنا قلنا كل الأعراض وكل حاجة ايه المشقة ومنها أيضا من أعذار التخلف عن صلاة الجماعة أن يخاف على نفسه الضرر أن يخاف على نفسه الضرر والضرر هنا معناها واسع الضرر هنا معناها واسع ومن ذلك مثلا أن يخاف من الكلب العقور أو من حيوان مختلف في بعض الأماكن في كلب عقور مثلا من الحاجة نعم
أهم أن يكون هناك رجل مدين ولو خرج للصلاة رآه جائزه فأنتج به حدثا، أو أن يخفى من ظالم يتخلف عليه بغير حق أيا كان سبب التخلف بشرط أن يكون بغير حق. أنت تقول مثلا وهذا يجيب أي من كل الأذى كل المسائل تعرفه من ما تعرفهاش لا يروح تقدر خلاص لك العيب والإنسان. بس طبعا إذا كنت يعني الناس بالدليل تحصل بالنسبة لله، لكن لو طلبنا ان هو خروجك من بيتك يبقى لك عيب فين؟ في حاجة تبطل. خلاص؟ لكن إن كانت المطالبة بحق فليس لك عيب، يعني واحد الأمن الدين لو خرج ولا خرج في كتابه مثلا ولو خرج أنا يقبل عليه من جسد الحكم من الشد بالرحيم خلاص؟ فإن كان هذا الحكم يتخلف وليس له عيب لا عيب من عيب. ها غير المش ليس له ولا له. هذا نقول لا بد من التفرقة بين الحالين. إن كان مؤثرا لحق ولم يتوانى عن سبب الدليلات ليس من هذا الشيء والله تعالى يقول ان كان بعشرة حيوانات الى من شرع بجلاله ان يتخلف. اما الانسان مليئا عنده مقدار يدفع فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول لاني واجب منه يحل اثره واصله وبلاد جواب عنه لانه لما طلبه وعدم تسديده لايه؟ وتخلف وانطلق الحرب الحوي. فبعد لو خرج عليه أدنى خلاص ولو خرج هينجز عطل من الأرض الشوق خلاص أنت لا عود ولا يخرج غير يموت يخرج بين أن يكون ظاهرا أو مظهرا شرع لا ما يتعيش هو حسد لا ما يتعيش خلاص وإن يكون مظلوما فيستولي عليه وجوده في الدولة الواحدة ويجب على عين تجديد مقتلات وهو يقول لا مقتلات ولا يظلمان خلاص وخطر على التجديد مجموع يعني مظلوم بجدا مقتل فلازم نفرق بين الأمانة الحق وليس له فالنوع المظلوم ده لو عدل خلق الصلاة الجماعة. أما من كان ظالما وليس مظلوما فليس له عدل أن يخلق عبدين ليس له عدل أن يتكلم من صلاة الجماعة. من عذاب التخلف عن صلاة الجماعة خوف فوات الرزق خوف فوات الرزق أو خوف فوات الزاد التي تسوى عليه. من الله بكده رجل الآن جاء حسب مصر ويعود في مكان الإنشاء والأسرى يطلع والأحساء أو حتى من الأحساء وذلك من هنا خوف فوات المال وتسوى غيره وفاد الأسرى يعمل الصلاة. وأحيانا يكون خوف فوات الرزق مع مجموعة يجمع الصغير رزق فلاحة والنسوء وغيره وانشغل بفوات الجماعة كان ايه؟ هيضيع عليه الرزق أو الصغير ويجب على الجزء الشرق عزيز وجزء وتقطع عن صلاة الجماعة. من أعداء التخلف نعم تتكلم عن روح دخل الكتاب يكبر رسل البوش ماشي لا خلاص يا الله عبر التكلم عن رسل الشيء يرسل الكتاب نقول قلنا رسل الكتاب ان غرض على تنبيه ان الكتابة تتأكد في الحساء في الطريق خطوة ثانية لأول السلام وعند طريق حق لما ما يحتاجش ولا يجوز التقاء فانترك ذلك منتقل إلى حل ثاني وهو الغرض على ذنبه أن الكتابة تتوصل إلى إجراءات النهائية قبل خروج الوقت إلى منتظر حتى يبدو. فإن خشي أو علم أن الوقت سوف يفوت فهي حاجة تسمى فين؟ يسمى في الكتابة. يبدأ أولا قائلا المتجر إلى القبلة أنت عايز على ذلك قاعدة المتجر إلى القبلة أنت عايز على ذلك يسمى إلى أي جهة يسمى إلى أي
صلوا إلى عيدكم ورحمة نعم لا تقول هو مسافر فقط عن الجماعة بالسفر ماشي بس كده كل لك قائل الرأي أنا لسه ما بغتش يعني أنا لسه لا أكدش الخطاب ولا لسه ما بغتش وإن كان الناس القائمة ترك الأعراض والأعمال وجعل إلى المكان اللي يركب منه ولا تحكم إيه؟ يحكم وطبعا صحيح أنه لا يجب على المسافر لا يلعب ولا الجماعة لكن إن أدى الجمعة أو الجماعة إن أدرها لكن لا يجب عليه الاتفاق السفر الارتد ما يعدون الناس سفراء ايا كانت متفقه شرط ان يعدون الناس سفراء لا فرق بين ان يكون السفر لطاعه كطلب العلم او صله رحم او دعوه العلماء او بين ان يكون سفرا ملاحا كتجاره طبعا بضوابطها أوليها طبعا بضوابطها الشرعية وإن كانت المتعة حلالا مضبوطة بضوابطها الشرعية معا بجراء الناصر وبجراء أن يعود السلام عن الجمعة والجماعة بشكل أن يكون سفر سفر طاعة وإن سفر معصية وما اختلف في سفر المعصية هذا يأتي المرء مع الصلاة والسلام على السلام إذن قدر الله تعالى بالتفصيل. أيضا من أعضاء التخلف لأعضاء الجماعة التي ذكرها بعض العلماء غلبة المعارف أنها إطالة الجماعة إلا في الشرط لو أن هناك إماما يطيل الصلاة جدا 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 ويشق عليك الصلاة خلفها يطيل لك أن تتخلف طبعا الكلام ده بعض الآيات وإن لو في واحد يطيل هتلاقي كم مكان 10 مساجد 20 مسجد تكتب اللي بيعطل عن مليون التحقيق لما يطيل مسجد لا يأتي بالنور ولا يأتي الأسف ولكن لو يجب الإمام الكعبة جاء يدليل على هذا قصة معاذ رضي الله عنه الكبيرة عندما فارق الرجل اللي هو الأنصار وفارق معاذ وصلى أحلاله ثم جاء بالنفس الكريم إلى النبي صلى الله عليه وسلم فكان الانتقاع أيضا عن عذر آخر وروح كما قلنا أن يقدر الإنسان بتقليل الإله بالتخلف عن صلاة الجماعة قال الجهاد نعم يقدر بتقليل الإمام إذا كان قولا جاهلا عن السنة ودليل ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يوضح الرجل الذي انصرف من صلاته حين شرع معاذ في سورة البقرة بل وضح معاذا وإذا لم يوجد مسجد آخر فقد عنه وجوب الجماعة فما يقدر بسرعة الإمام هل يقدر بسرعة الإمام يعني الإمام بكل سرعة جدا سرعة نصر الله هل يقدر الإخلاص الجواب أن هذا من باب أولى أن يكون عذرا من تقليل الإمام فإذا كان إمام المسجد يخبر القراءة لا يتمثل به الإنسان من فعل الواجب فإنه معذور بترك الجماعة في هذا المسجد لكن عليه أن يبحث عن مسجد لكن عليه أن يبحث عن أن يبحث عن مسجد آخر إذا كان في طريقه المسجد من ثلاث تتبرج النساء وشرب الخمر وشرب الدخان فهذا لا إثم لا إثم كان عن طريق الجماعة وكان هذا متوجه إلا أن ترتب على ذلك ضرر 100% يعني هو ماشي فيها تفكير مسلم فيها نصف لا طبعا فالوجود طبعا ما كان على أمر إيه؟ هذا الخيال يسعى وجوده فإن كان يرجع وقت على يسير فتنة فهو على الخارق فيه من الرجال يشعر في فتنة فقلنا أكثر هذا بقول من قالوا إننا نخشى بنبدأ الأنصر فقال الله تعالى لا يكون بمسؤولين كله ومنهم من يقول إذا هي لا تبدين الأذى في فتنة جفر هذا في فتنة فقط وإلا فله المسألة ما تريدش هذه الإجابة وإن الثلاثة إن شاء الله كان عن الأخشاء والمنطق المعاد هذا العذر ليس عذرا غلبة المعاد الفقهاء ذكروا أن غلبة المعاد عذر بمعنى كل ذلك بعيدا
بمعنى لو أن رجل فعلا وصل إلى مرحلة مش قادر يشوف قدام جميل وتابع على مجلس 15 دقائق وهو دلوقتي عشان يستغل الصلاة ويستغل الإقامة وينزل يصلي عنده غرب الدم هو نزول الله انت يدرك ولا حق ولا يسمونه كله لكن الصلاة هذا طبعا لا غير التخلف هذه التخلف عن صلاة الجماعة وأساس التخلف عن صلاة الإجابة ويقول لي أن كلمات نقدر نطبق لأن واحد تبعها كل واحد راح إلى كلمات الشغل قبل العصر شوية ولم يتعلم جدا والله كل يوم معلش قبل شغلنا وبقول له انت لم يكن ده مستقبلها كبيرة احنا نقول هذا كله في حالات استثنائية عندما يتحول الاستثناء الى عصر فطبعا موارد الامور وتغيير الاوضاع موارد الامور وتغيير الاوضاع من الاعذار الجريئة جدا هذا كده